أين راك؟ مباشرة من قصر الثقافة مفدي زكريا بالجزائر العاصمة. اليوم هو موعدنا مع افتتاح تظاهرة مهرجان الدولي للجزائر للضحك. حناخذوكم في بعض الكواليس، لقاءات لما لا مع بعض الفنانين، فتبعونا. كولو بيان بيمو بنين بالبزاف، بيمو راهو بنين بالبزاف. شروع animateur ولا متفرج؟ متفرج. لا لا خلينا ما مساء الخير زبير، مساء الخير كامل المتفرجين تاع bien sûr la plateforme تاعك. اليوم انا في Algé'Rire، franchement j'adore l'initiative، نشجع بزاف هذا النوع من التظاهرات والمهرجانات لانه احنا بحاجة اليها، بحاجة انه نتلاقاو، بحاجة انه نشوفوا les comédiens تاعنا، surtout les comédiens تاعنا اللي راهم في الخارج. Donc c'est une très très bonne initiative. ان شاء الله نجوزو وقيته بزاف بزاف شابه اليوم ونضحكوا surtout ونضحكوا. كثروا لنا من الضحك، surtout الشعب الجزائري يحب بزاف الضحك. Ciao ciao. Beyoncé en personne. بيونا الأمانة تاعك سيتي، الأمانة تاعك، الأمانة تاعك. هيا أنا دايرة. خبيت la ligne. بيونا المهرجان تاع الضحك، لازمنا نضحكوا في الجزائر شوية. ايه ندغدغك. Festival هذا تاع الضحك، donc لازم لازم الضحك فيها. Parce que l'Algérien شوية مضغوط، شوية l'Algérien يحتاج stress شوية، حاب يضحك شوية. والله العظيم y a pas un peuple drôle comme les Algériens. والله غير c'est des bons vivants، يحبوا الضحك même يكون حازن ما على بالوش ضارب دنيا بكتبيه. واللي تعرف تولول. علقيها. عام كامل وحنا نتعامل. هيا صاي. هذوك الصبح. Ok, donc. Ah, tu te sais pas. الضحكه، جبنا فوطوات. ما شاء الله، انا نافيكينا تصويره خير، معليش، خير من والو. Nous vous remercions déjà d'être là malgré les conditions climatiques assez difficiles. Sachez que les artistes sont là, comme vous, ils sont motivés à assurer ce spectacle. Nous sommes motivés aussi. Vous voyez la scène qui est là, ça fait presque une semaine qu'on travaille. On vous demande de patienter avec nous encore. مساء الخير. مساء الخير، كيف؟ شكون معنا؟ سيرين ويس. وين جيتي اليوم؟ ال festival. حبيتي تضحكي شويه؟ اه. حبيتي تضحكي شويه في ال festival؟ اه. شكون تحبي، سيكتور ولا كمال عبدات؟ اثنيناتهم اثنيناتهم. ايوك ها. ايوه. جيتي تضحكي شويه؟ She speak English? Yeah. Very well or not very well? No, very well. Ah, nice. مساء الخير، معكم هبة ويس، منشطة برنامج كلوزر. رانا اليوم في festival Algérie. جينا نضحكوا شوية ونبدلوا على خاطرنا، نقول لكم bonne soirée. الجزائر c'est ça. اهلا فاضل، معك ليليا بوعزيز من festival Algérie. Justement اليوم رايحين نضحكوا. Merci, bonne soirée.